شوف شوف، محرز ربح الكوت ديفوار وحده هنا. الجزائر السينيغال، Coupe d'Afrique 2015، ماتش حاسم، نربحو نتكاليفيو deuxième tour، نخسرو نتقصاو. يبدا الماتش وفيغولي يراطي وحدة face à face بطريقة غريبة بزاف. هنا سوداني يطيح في ال18 mais l'arbitre ما صفر والو. بوقرة يمد كرة طويلة لمحرز ومحرز contrôle شباب بزاف والبيت الاول. غلام تيرا coup franc من بعيد، حب يماركيها mais جات بعيدة. هنايا سوداني تيرا وال gardien جبدها. ساديو ماني هنا كان حاب يماركي mais بوقرة قالو غير رجع غدوة. ماندي دخل في ال joueur تاع السينيغال، فجر له راسه. coup franc السينيغال mais بعيد على ال barre. هنا هجمة مرتدة ومبولحي يدخل يسلكها بطريقة شابة بزاف. هنا هجمة خطيرة ومبولحي يسلكها تاني. coup franc تاع براهيمي يبعتها برا بعيدة. coup franc قريب ماركاونا، بصح مبولحي يحكمها بالساهل. هنا كرة خطيرة وقريب ماركاونا، سلكنا على شعرة. ساديو ماني كان قصها تدخل. هنا محرز يدير contrôle ويمد passe شباب ويضربها ال joueur الاخر، تضرب ترجع من الحارس، يزيد يضربها، تزيد ترجع، يضربها، محبتش تدخل. هنا فيغولي يمدها لبن طالب وبن طالب placement شباب، يخ على داك البيت، الله يبارك، وخلاص الماتش 2-0.